نسكن مع العائلة في واحد la cité يسموها cité Chevalier، جاية فوق باب الواد. في حومتنا دايرين بينا بزاف الباطيمات، 5 وقيلة. كاين تاني جبانة القطار، غير سجار وحشاوش. نجم نشوف من طاقتي واحد الحي مبني تحت الطريق، كان زمان في وقت الدردك شغل حدود بينا وبين حومة القور. كان ليل كامل ورصاص يسيح. حسرة، كنت صغير هذاك الوقت. مازلني شافي ثاني عن النهار اللي دفنوا فيه الشيخ بابا الله يرحمه. الإعلام يرفرف في الزنقة، الإعلام متاعنا هذاك الوقت كان ممنوع. الشيخ بابا الله يرحمه كان حمال في المارس. يا لطيف، هذه الصبحة ما نجمش نفطر، راني متأخر بساعة. رقدت. اليوم عندنا خدمة مع السياغين، ما رانيش عارف ولا نحكم ترولي ولا نحبط نمشي. هذا الصبح نضرب تليفون سلمى. هذا الصبح نضرب تليفون سلمى. واليوم عندنا خرجة مهمة. دقايق باش يقرط لي رفع الشمة، درك يزيد يشتكي لي على التجارة اللي ما تمشيش، يضل يدوي يا لطيف، ومن بعد يروح يحقر الصناع ديالو باش يبين روحو بلي هو. زهيرة تكون في الطاقة كيما العادة، أنا اللي سميتها زهيرة على خاطر لازم لها اسم، بصح عمري ما تكلمت معاها. على حسابي عندها تقريبا 30 سنة. داك انت وبه ها؟ اسمع. نعم. واش راك دير لهنا؟ والو قاعد برك يا سيدي. ها؟ انا قاعد برك. ولا درت costume ما تخلعت؟ لا لا خويا علاش؟ راه عبك سجا اخرى، كش ما ينوب عليك ربي.